Salam alaikum. La séance précédente كنا شفنا le journal ou le grand livre. اليوم غادي نشوفوا la balance, le CPC ou le bilan. شنو معنيت la balance? La balance des comptes constitue le prolongement des grands livres. En effet, les informations des grands livres sont reprises selon un classement ordonné en fonction de la numérotation du plan comptable de tous les comptes qui figurent au grand livre. Pour chaque compte, il s'agit de reprendre le solde initial, les mouvements débit et crédit de la période et le solde final. من هاد الشي كنستنتجو بلي لا بالونس كتجيب لي دوني ديالها من لو غران ليفر اللي كيجيب لي دوني ديالو من لو جورنال. لا بالونس كتكون على شكل ان طابلو اللي كنديرو فيها لو سولد انيسيال، لي موفمون ديبي و لو كريدي و لو سولد فينال ديالو. وهاد لي تخوا انفورماسيون كيما شفنا كيكونوا عندي في لو غران ليفر. دونك لا ريبريزونطاسيون ديال لا بالونس كتكون على هاد الشكل. في لا كولون الاولى كنديرو لو نيميرو دو كونت، من بعد كنديرو لانتيتولي ديال لو كونت اولا السميه ديال لو كونت، من بعد لو سولد انيسيال بسولد ديبيتور ولا سولد كريديتور، من بعد لي موفمون سولد ديبيتور اولا سولد كريديتور، من بعد لو سولد فينال اللي ممكن يكون حتى هو سولد ديبيتور اولا سولد كريديتور. لي نيميرو دو كونت كيكونوا عندي من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 7. بالنسبه لو سولد انيسيال خاص توتال ديال سولد ديبيتور كيساوي توتال ديال سولد كريديتور. بالنسبه لي موفمون خاص توتال ديال سولد ديبيتور كيساوي توتال ديال سولد كريديتور. وبالنسبه لو سولد فينال خاص توتال ديال سولد ديبيتور كيساوي توتال ديال لو سولد كريديتور. ناخذ اكزامبل ديال لو غران ليفر اللي كنا قادينه في لا سيونس بريسيدونت. ناخذ اكزامبل ديال لو كونت بنك. لا بالونس ديالو غادي تكون على هاد الشكل. بالنسبه لو سولد انيسيال عندي سولد انيسيال ديال 29000 سولد ديبيتور غادي نكتبها سولد ديبيتور. بالنسبه لي موفمون ديال لو ديبي التوتال ديالهم هو 26000، والتوتال ديال لي موفمون ديال لو كريدي هو 10000 زائد 4800 زائد 3000 اللي كتساوي 17800. وبالنسبه لو سولد فينال سي ان سولد ديبيتور ديال 37200. دونك يكفي ناخذ لو كونت شيماتيك ديال كل كونت اللي عندي في لو غران ليفر. بالنسبه لو سولد انيسيال غادي نشوف واش ديبيتور ولا كريديتور غادي نكتبو في بلاصتو. بالنسبه لي موفمون غادي نجمع التوتال ديال لي موفمون ديال ديبي غادي نديروهم سولد ديبيتور، والتوتال ديال لي موفمون اللي كاينين في لو كريدي غادي يكونوا سولد كريديتور. وبالنسبه لو سولد فينال ديجا كنلقاوه سولد ديبيتور اولا سولد كريديتور يكفي نديرو في بلاصتو. او بطريقه اخرى باش نحسب لو سولد فينال انطلاقا من لا بالونس كنجمع لي سولد ديبيتور يعني 29000 غادي نزيد ليها 26000 وغادي نقص منها لي سولد كريديتور اللي هما 17800 واللي كتساوي 37200. بنفس الطريقه كنخدم لا بالونس ديال كاع لي كونت وكنبدا من الاول. كابيتال سوسيال عندي ان سولد كريديتور ديال 55000 درهم، في لي موفمون ما عندي حتى موفمون دونك سولد فينال هو 55000 سولد كريديتور. من بعد فورنيسور دي موبيليزاسيون ما عنديش سولد انيسيال ولكن عندي في لي موفمون سولد كريديتور 3200 يعني سولد فينال كريديتور ديال 3200. من بعد ماتيريال دو بيرو ما عندي حتى سولد انيسيال ولكن في لي موفمون عندي 5000 درهم سولد ديبيتور يعني سولد فينال سولد ديبيتور 5000 درهم. من بعد ماتيريال انفورماتيك ما عنديش سولد انيسيال ولكن في لي موفمون عندي ان سولد ديبيتور ديال 3000 درهم دونك سولد فينال سولد ديبيتور ديال 3000 درهم. من بعد لو كليون سولد انيسيال سولد ديبيتور ديال 6000 درهم. في لي موفمون عندي توتال ديال ديبي 5000 درهم والتوتال ديال كريدي 6000 درهم دونك سولد فينال سولد ديبيتور ديال 5000 درهم. من بعد لو فورنيسور ما كانش عندي سولد انيسيال ولكن في لي موفمون عندي 10000 درهم سولد ديبيتور و 10000 درهم سولد كريديتور يعني سولد فينال نول. من بعد لا بنك ديجا عندي سولد انيسيال سولد ديبيتور ديال 29000 درهم، في لي موفمون 26000 درهم سولد ديبيتور و سولد كريديتور 17000 درهم و200 دونك سولد فينال ديال 37200. من بعد عندي لاكاس سولد ديبيتور سولد انيسيال ديال 20000 درهم، في لي موفمون عندي 5000 درهم في التوتال ديال ديبي و 23000 توتال ديال كريدي يعني سولد فينال سولد ديبيتور ديال 2000 درهم. من بعد اشا دو مارشانديز سولد انيسيال ما عنديش ولكن عندي في لي موفمون سولد ديبيتور ديال 20000 درهم يعني سولد فينال ديال 20000 درهم. من بعد اشا نون ستوكي دو ماتيير فورنيتور ما عنديش ستوك انيسيال ولكن عندي لي موفمون سولد ديبيتور ديال 1000 درهم يعني سولد فينال سولد ديبيتور ديال 1000 درهم. من بعد بريم داسيغونس ما عنديش سولد انيسيال ولكن في لي موفمون عندي 3000 درهم سولد ديبيتور يعني سولد فينال سولد ديبيتور ديال 3000 درهم. من بعد ريمونيراسيون دي بيرسونيل ما عنديش ستوك انيسيال ولكن في لي موفمون عندي سولد ديبيتور ديال 12000 درهم
يعني solde final solde débiteur ديال 12000 درهم. واخر حاجه vente de marchandises ما عنديش solde initial ولكن في لي موفمون عندي solde créditeur ديال 30000 درهم يعني solde final ديال 30000 درهم solde créditeur. ليطاب الثانيه هي نجمع لو توتال ديال solde débiteur 55000 والتوتال ديال solde créditeur 55000 يعني صحيح. بالنسبه لي موفمون توتال ديال لي solde débiteur 90000 درهم والتوتال ديال لي solde créditeur 90000 درهم يعني صحيح. وبالنسبه لي solde final توتال ديال لي solde débiteur 88200 وتوتال ديال solde créditeur 88200 يعني عندي لا بالونس صحيحه. دونك ساليت من لا بالونس. ليطاب الثانيه هي انني نخرج لي زيتاد سانتيز اللي هما لو بيلون و لي سي بي سي واللي كنخرجهم عن طريق لا بالونس. دونك اول حاجه كنديرها هي كنفصل بين لي كلاس من 1 حتى ل 5 على لا كلاس 6 و 7. لا بارتي الفوقانيه هي اللي كنحتاج باش نقاد لو بيلون وكناخذ لي سولد فينو وما عندي ما ندير بلي موفمون لي سولد انيسيال. ولا بارتي التحتانيه كتعاوني باش نخرج لو سي بي سي ونفس الطريقه كنحتاج لي سولد فينو ما عندي ما ندير بلي موفمون ولي سولد انيسيال. ولكن قبل ما ندوز لو بيلون و لو سي بي سي حنا كنعرفوا بلي لو بيلون و لو سي بي سي كنستعملوا فيه لي بوست ولكن في لا بالونس لحد الان عندي لي كونط. دونك باش ندوز من لا بالونس لي زيتاد سانتيز ضروري ندوز على لو ريغروبمون دي كونط في لي بوست واللي كيكون على هذا الشكل. لو ريغروبمون دي كونط في لي بوست في لا كولون الاولى كنديروا لي نيميرو ديال لو بوست لانتيتولي او لا سميه ديال لو بوست ولو سولد يا اما يكون سولد ديبيتور او لا سولد كريديتور. لي بوست كيتفارياو من لو بوست 111 حتى لاخر بوست اللي هو 757 والتوتال ديال لو سولد ديبيتور خاصو يكون التوتال ديال لي سولد كريديتور. دونك في ليكزامبل اللي عندي في لا بالونس قلنا كناخذوا غير لي سولد فينو يعني ما عندي ما ندير بلي موفمون ولا لي سولد انيسيو. باش نغروبي هاد لي كونط في لي بوست كنقلب على اللي عندهم لي 3 بروميير شيفر بحال واللي عندي في هاد ليكزامبل لو ماتيريال دو بيرو و لو ماتيريال انفورماتيك لو كونط ديالهم لي 3 شيفر الاولانيين 235 بحال يعني لو ماتيريال دو بيرو و لو ماتيريال انفورماتيك الا مشينا لو بيلون غادي نلقاوهم في لو ميم بوست. بينما كاع لي كونط الاخرين الا شفناهم ما غاديش نلقاو دو كونط متابعين عندهم لي 3 بروميير شيفر بحال. دونك غادي نحط بلان كونطابل قدامي وغادي نبدا من الاول. لو كابيتال سوسيال غادي ناخذ لي 3 بروميير شيفر اللي هما 111 وغادي نكتب لانتيتولي ديال داك لو بوست اللي هو لو كابيتال سوسيال او بيرسونيل وكندير لو سولد كريديتور 55000 وندوز لو بوست 148 اللي سميتو اوتر ديت دو فينانسمون سولد كريديتور ديال 3200. قلنا لي دو كونط ماتيريال دو بيرو ماتيريال انفورماتيك اللي غادي تجمعوا في لو بوست 235 واللي سميتو موبيلي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير غادي نجمعوا لو توتال ديالهم 5000 زائد 3000 كتساوي 8000. من بعد لو كليون غادي ناخذوا لي 3 بروميير شيفر اللي هما 342 وغادي نكتبوا لانتيتولي ديال داك لو بوست اللي هو كليون اي كونط اتاشي لو توتال هو 5000. بالنسبه لو فورنيسور زيرو يعني ما غاديش نديروه. بالنسبه لا بنك داخله في لو بوست 514 بنك تريزوري جينيرال شيك بوستو ديبيتور قلنا لو مونطون سولد ديبيتور ديال 37200. لا كاس داخله في لو بوست 516 كاس ريجي دافونسي كونت لو مونطون ديال 2000 درهم سولد ديبيتور. بالنسبه لاشا دو مارشانديز داخله في لو بوست 611 achat revendu de marchandises 20000 solde débiteur. 612 achat consommé de matières et fournitures le montant 1000 درهم. 613 داخله في autres charges externes le montant ديال 3000 درهم. La rémunération des personnels داخله في les charges de personnel 12000 درهم. و vente de marchandises داخله في vente de marchandises نيت 30000 درهم. من بعد غادي نحسب التوتال سولد ديبيتور 88200 و سولد كريديتور 88000. لا ديرنيير ايطاب هي نمشي لو طابلو ديال لو بيلون اللي عندي في لو بلان كونطابل وفيما لقيت لانتيتولي ديال لو كونط لا بارتي ديالو اكتيف او لا باسيف غادي ندير لو مونطون ديالو قدامو. دونك لو بيلون غادي يكون في لا دات ديال 31 ديسمبر 2014. في لو فينانسمون بيرمانون عندي لو كابيتال سوسيال و بيرسونيل 55000 وعندي اوتر ديت دو فينانسمون 3200. في لاكتيف ايموبيليزي غادي ندير موبيلي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير 8000 درهم. في لاكتيف سيركولون عندي كليون اي كونط راتاشي 5000 درهم. في لا تريزور اكتيف عندي بنك 37200 وعندي لا كاس ب 2000 درهم.
غنجمع توتال اكتيف 52200 توتال باسيف 58200 يعني ما عنديش ليكيليبر. باش نيكيليبري لو بيلون ديالي غادي خصني ان كونط دو ريزولطا اللي هو ريزولطا نيت دو ليكزيرسيس واللي كيساوي توتال اكتيف موان توتال باسيف، يعني 52200 ناقص 58200 واللي كتساوي ناقص 3000. الا جمعنا دابا توتال باسيف غادي نلقاو 52200. دونك لو بيلون ديالي ميكيليبري. تاني حاجه ندوز لو سي بي سي. في لو سي بي سي عندي لي زانفورماسيون غير ديال ليكسبلوطاسيون. في لي برودوي ديكسبلوطاسيون عندي لي فونت دو مارشانديز 30000 درهم. في لي شارج ديكسبلوطاسيون عندي اشا ريفوندي دو مارشانديز 20000 درهم، اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور 1000 درهم، اوتر شارج اكسترن 3000 درهم، و شارج دو بيرسونيل 12000 درهم. اذا جمعت توتال دي برودوي موان توتال ديال لي شارج غادي نلقى موان 6000 درهم. ناقص 6000 درهم هي لو ريزولطا اللي خرج ليا لو سي بي سي وهي نفس لو ريزولطا اللي خرج ليا لو بيلون، يعني ليكزيرسيس ديالي صحيح. دونك بهاد لي زيطا د سانتيز غادي نكونو سالينا هاد لا سيونس. في لا سيونس بروشين غادي نتعرفوا على لا تي في 1.